دوقها. إيه انا صرت متشوق على اني ادوقها. طبعاً، بدنا قد ما ندوقها. انحكى عنها، قد ما انحكى عنها هي البوظه أنا تبع المانجو كل اللي الترند هذا. شفتهم اللي مجربينها فعلا يعني بتستحق انه الواحد انه مثلا يروح مشوار بعيد ولا كذا، لانه المحلات اللي بيبيعوها معينه، يعني ما في يعني كثير محلات بيبيعوا منها. أيوة. والله انا ما بصدق لا ادوق. هلا بندوق. قد ما بدكم احكوا عليها هاي البوظه المانجو. هلا خلينا نتسلى شوي. لشوف بستاهل اصرف عليها البنزين هذا، وبتستاهل قلق شهر من ننوش، شهر وهي عم تحلم بالبوظه، هي ونايمه عم تقول بوظه مانجو، بوظه مانجو، بوظه ترند، هي ونايمه بتستاهل، بتستاهل. بس هذا اللي بدي افهمه انا. هلا هلا خلص، انتظرونا. نحضر حلقة. بس تخلص سهرة حلقة وبنطلع بنحضر حلقة، بناكل بوظة المانجو والدراق، بس كلهم اغلبيتهم حبوا المانجو اكثر، ونطلع منها. حلقة بس بدك تحضري؟ بس حلقة، يعني بدنا ننام بكير اليوم. يا عيني عليك يا ننو، يا ننوش، لا تكون بدك تكملي سهرتك فوق زن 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 براسي. شوفي عندك، والله ما عملت شيء اليوم، والله مثل ما يعني سلمتيني استلمتيني، ما عملت شيء، ما ايدي على سويت. راسك، مانك عامل شيء. والله ما سويت شيء، يحرم علي، يحرم، والله ما سويت شيء. رشات البارفان. شو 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 البارفان يعني؟ عادي اي حدا بحط بارفان. بس مو ورا ظهري. شو؟ لا حبيبتي، هون قدامك انا.